تونس ديما عندهم rythme معين. انت كيفاش ك joueur، كيفاش حضرت الواقع والكلاسيكو ده؟ بالطبيعة معناتها ديما مباراة الترجي و l'Étoile معناتها ديما عندهم معناتها goût خاص، ديما عندهم معناتها رونق خاص. بالطبيعة الماتشات هذوما معناتها يتحضروا، كل joueur يحضرهم وحده، خاطر كما تعرف ديربي كل شيء. en plus توا ال période هذي معناتها لازمنا ديما ناخذ ال 3 points تاعنا. ان شاء الله ماتش يتعدى معناتها كيما نحبوا احنا وناخذوا l'essentiel 3 points تاعنا ونكونوا مركزين مليح وكل شيء، وان شاء الله ربي معنا ان شاء الله. كيفاش تحضيرات خاصة محمد للمباراة هذه؟ والله تحضيرات خاصة ليه، معناتها كل ماتش وماتشو، كل ماتش معناتها في مخنا معناتها ب 3 points في مخنا، معناتها باش نلعبوا كورة، نوريو كورة نظيفة كما كنا نلعبوا قبل. كاو معناتها كي نلعبوا احنا نكونوا مركزين ونكونوا حاضرين احنا، معناتها مصور ما تقلقنا حتى équipe في تونس، وان شاء الله معناتها عاقدين العزم الكل الولاد الكل باش نكونوا معناتها مركزين مليح ونكونوا معناتها حاضرين معناتها en tout plan. ان شاء الله ربي معنا وان شاء الله ناخذ 3 points تاعنا ان شاء الله. عايشك.